السلام عليكم شباب. شباب، ترى ما عندي طيور، عندي بس ذني. ترى شوف، ذني زوج حمر، وهاي الطيرة وهاي الفحل مالتها، وهاي الطيرة، وذني مال الصيد. هاي ما طلع راعيهن. هاي الطيرة وذاك الفحل بالركن، وذني بيضات. عندي دبين صرم حنفاي، وهذا الفحل بخاري، وهاي الطيرة، وذني بيضات بيضات. شباب، هذا البخاري راح اطلعه، يعني مكلش. انا ما احب المكلش، احب بس الحافي الاسلام، حتى اراهم اجيب له بشعة الحافي واسمر وازوج على هاي الطيرة. هذا الفحل راح اطلعه، ابيع البخاري. شوف عيونه سود. اذا حصل لي طيرة مثل سلمى، فحل اسلم حافي، حتى طيرة سلمى حافي عادي. يعني عند الفحل هذا ما مزوج، صار له بالشهر، شهر ونص صار له ما مزوج. وذني مال الصيد. شوفوا، اي واحد يريدهن.